أهلا بيكم يا رب دايما أنتم وكل حبايبكم وأسركم في صحة وسعادة. النهاردة بنتكلم عن الأنيميا. الأنيميا المرض العصري اللي انتشر ومش عارفين أسبابه ومش عارفين إزاي نقدر نتعامل معاه ونقاومه. الحقيقة الأنيميا ملهاش علاقة بالسمنة، هي بتبقى موجودة عند النحفاء أو عند السمناء. الموضوع كله له علاقة بتركيب الدم. الدم بينتج أو بيبقى فيه 3 أنواع من كريات الدم. منها كريات الدم البيضاء ودي مسؤولة عن مكافحة العدوى، وفي كمان الصفائح الدموية اللي بتساعد على تجلط الدم عند حدوث نزف أو غيره، والفارس الأحمر اللي هي كرات الدم الحمراء، ودي مسؤولة عن نقل الأكسجين من الرئتين لكل خلايا الجسم، وكمان بتنقل ثاني أكسيد الكربون من الخلايا عشان نطلعه في الزفير أو في التنفس بتاعنا. إجمالا الدم هو اللي بينقل الأكسجين والأغذية لكل الخلايا، يبقى في جلوكوز وفي أكسجين. الجلوكوز يدخل الخلية، نستخدم الأكسجين في حرق الجلوكوز وتطلع الطاقة اللي احنا بنتحرك بيها ونفكر بيها والأجهزة جوانا بتشتغل بيها. لو أنا ما عنديش دم في تركيب معتدل، خاصة في كرات الدم الحمراء اللي هي أصلا فيها مكون اسمه الهيموجلوبين. هيموجلوبين هيمو يعني حديد، جلوبين نوع من أنواع البروتينات. يبقى الحديد والهيموجلوبين جايين من أكلنا، والأملاح المعدنية والفيتامينات اللي بنحتاجها في تكوين الدم برضو من أكلنا. لو ما أكلناش أغذية فيها حديد، الحديد هيقل معدله، ولو ما أكلناش بروتين بقدر كافي تكوين الدم هيبقى مختلف. ده بيؤثر على إنتاج كرات الدم الحمراء بعدد قليل، أو يكون حجم الكرات نفسها قليل. لكن العدد القليل أو الحجم القليل ده بيأثر على كمية الهيموجلوبين، وبالتالي الأكسجين مش بيوصل الخلايا، وكمان الغذاء اللي موجود في الدم ما بيوصلش الخلايا، وده بيؤدي إلى أعراض كتيرة جدا. لكن قبل ما نقولها هنقول إن أغلب الدم بيتم تصنيعه في نخاع العظم. نخاع عظم حضرتك عبارة عن مادة إسفنجية كده موجودة في العظام عندنا، خاصة العظام الكبيرة، وده بينتج عشان نطلع هيموجلوبين وكريات دم حمراء. بيحتاج من الجسم زي ما قلنا الحديد وفيتامين بي 12 وحمض فوليك وعناصر مغذية أخرى من الأطعمة اللي بناكلها. لو ما طلعش النخاع العظمي او المنتج ليه كرات الدم الحمراء عدد كافي من كرات الدم الحمراء، او حصل عندي نزيف في البواسير او الدوره اللي بتبقى عند السيدات فترات طويله، او لزف في اللثه او غيره، بنفقد كرات دم حمراء كتيره. وممكن اسباب تانية بتدمر، يعني الجسم نفسه ممكن يبقى بيدمر كرات الدم الحمراء، او اسباب كتير جدا تسبب في حدوث الانيميا. لازم نعرف السبب عشان نقدر نتعامل معاه. طب لو في انيميا بنشعر بإيه؟ إرهاق وضعف وشحوب جلد واصفرار الجلد وعدم انتظام ضربات قلب وضيق تنفس ودوخة، وأحيانا ألم في الصدر وبرودة الأطراف اليدين والقدمين وصداع. كل ده بيبقى من أعراض في وجود أنيميا. ولما أمشي شوية أو أبذل مجهود شوية ألاقي فيه خفقان كتير في ضربات قلبي، في زيادة في عدد ضربات قلبي، أطلع سلم أو أتحرك كتير، وممكن سقوط الشعر برضو من أسباب الأنيميا. كل الكلام ده يخلينا نقول الآتي: إن الأنيميا أنواعها كتير. ممكن يكون مثلا أنيميا ناتجة عن نقص فيتامينات، أو أنيميا عن نقص حديد زي ما قلنا، أو فقر دم منجلي، وحاجات ممكن الطبيب اللي هيحددها لنا، وكمان التحاليل اللي بتثبت عند نقص في الهيموجلوبين عن المعدل الطبيعي، وبالتالي بتبان عليها الأعراض دي. امتى اروح للطبيب؟ لما اشعر ان انا عندي ارهاق بدون سبب، عندي ضربات قلب مرتفعه بدون سبب، وعلى طول بالتحليل وبالتشخيص اقدر اعرف ان عندي انيميا واتعامل معاها ازاي. من الكلام ده نعرف ان وجود نقص في كميه الهيموجلوبين، او نقص نتيجه نقص عدد كرات الدم الحمراء او حجمها، بيشكل او بيبقى مشكله كبيره جدا عند الانسان، لانها بتمنع وصول الاكسجين بالقدر الكافي للخلايا. ودي مشكله كبيره جدا مسببه لكل الامراض اللي ممكن نتوقعها واللي كمان ما نتوقعهاش. كارثه حقيقيه. المهم ان انا عندي خلايا الدم الحمراء بتعيش تقريبا 120 يوم فقط في الدم، وبعد كده بيتم تكسيرها، والحديد اللي موجود فيها بيستخدم في إعادة تصنيع خلايا دم جديدة. وقلنا إن اللي بيفقد دم كتير زي البواسير أو دورات الدم، الدورة الشهرية عند السيدات، أو نزف في أي شيء، بتبقى من أهم العوامل اللي بتسبب الأنيميا. كمان تعب أو مرض النخاع العظمي اللي هو بيخلق وبينتج كرات الدم الحمراء،
أحيانا بيبقى سبب كبير في ده، أو حدوث فشل كلوي أو دوالي مريء. كل الكلام ده له آثار على تخليق كرات الدم الحمراء ومستوى الهيموجلوبين بيها. عشان أقدر اتعامل مع الانيميا المفترض ان انا اوفر كل متطلبات الجسم تكوين كرات دم حمراء. الغاء الحديد، المهم ان انا اكل قدر عالي من الاغذيه اللي فيها حديد طبيعي عشان اكافح فقر الدم ده. الخضروات الورقيه الخضراء الداكنه غنيه جدا بالحديد، السبانخ والبنجر، ودايما يبقى فيه الفاكهه الجافه، ونقول مثلا التفاح، الرمان، البطيخ، اليقطين والتمر خاصة غني بالحديد، واللوز والزبيب. كل المركبات الجميلة دي غنية بالحديد بمعدل عالي عن الفاكهة التانية والخضروات التانية. لازم أكل أغذية فيها فيتامين سي بمعدل كبير، لأن فيتامين سي غني ب يعني عايز أقول إن هو أساسي في امتصاص الجسم للحديد بشكل افضل. يبقى انا هاكل حديد لكن اساعد الجسم انه يمتص الحديد ويستفيد منه بتناولي الاكلات فيها فيتامين سي، اهمها البرتقال والليمون والفراوله والفلفل والبروكلي والجريب فروت والطماطم. كل دي فيتامين سي عالي، والجوافه طبعا. واخد بالي كمان من ان انا اكل اكلات فيها حمض فوليك. الفوليك ده هو مهم جدا في صنع خلايا الدم الحمراء بقى. عشان كده الخضروات الورقيه الخضراء مش فيها حديد وبس، لكن كمان فيها فوليك اسيد. وعايز اقول ان الفول السوداني والموز والبروكلي مصادر جيده للفوليك اسيد او حمض الفوليك، بتساعد على زياده عدد خلايا الدم الحمراء في الجسم. المهم ان انا وانا باكل بقى اخد بالي من حاجه مهمه جدا. في بعض المركبات اللي بتربط الحديد زي الاوكزالات، فبتخلي الجسم ما يستفيدش من الحديد اللي باكله. جايه منين الاوكزالات دي؟ من بعض المشروبات اللي كلنا بنحبها زي القهوه والشاي ومشروبات الكولا والنبيذ والبيره والحاجات الكتير قوي اللي احنا مفترض نبعد عنها عشان اخلي الجسم يستفيد من الحديد اللي بيدخله. لو انا عندي انخفاض خاصة في عدد الهيموجلوبين او كرات الدم الحمراء، المهم ان انا احاول كمان اتجنب المشروبات اللي سكرياتها عالية. ومهم جدا بقى ان انا امارس الرياضة بشكل جيد. الرياضة رائعة جدا، هي يعني نقول ايه، نقول ان هي اللي بتساعد على انتاج المزيد من الهيموجلوبين لما بمارس رياضة بانتظام. و يعني الهيموجلوبين والرياضة هم اللي بيلبوا يعني طلبات الجسم من على الاكسجين المتزايد. المهم كمان ان انا اعمل نظام غذائي متوازن اقدر اخد فيه كل الاغذيه الغنيه بالمكونات الاوليه لانتاج كرات الدم الحمراء والهيموجلوبين. الحقيقة لو ما قدرناش نتغلب على الأنيميا ده هيسبب أعراض تتفاقم. ممكن ما نشعرش بالأنيميا في أولها، لكن كل ما معدل الأنيميا ونقص الهيموجلوبين بيزيد نشعر بالأعراض بصورة أكتر، اللي منها الإرهاق الشديد. هتحس إنك مرهق جدا لأقل عمل ممكن تعمله، ومضاعفات كتيرة أثناء الحمل. النساء المصابة بفقر الدم بتبقى مشكلة كبيرة جدا عندها أثناء الولادة وتكوين الجنين، مشكلة ومضاعفات خطيرة جدا لو في أنيميا. مشكلات القلب وعضلة القلب وسرعة ضربات القلب وإرهاق القلب ممكن يكون ده تتفاقم الموضوع ده بالأنيميا. عايز أقول كمان إن وجود الدم بصورة طبيعية بيخلي الجسم قادر على مقاومة الأمراض. لما يحصل فيه خلل مقاومة الأمراض هتبقى مش طبيعية، وممكن ده يؤدي للوفاة نتيجة بعض أنواع الأنيميا اللي قد تكون موروثة أو مكتسبة من نتاج لأكل اللي مش كويس. وبسرعة هقول لكم على الأغذية اللي فيها حديد بسرعة عالية. اللحوم البقرية والبقوليات، العدس وحبوب الكاملة، وعايز أقول لكم الخضروات الورقية الداكنة زي ما قلنا، والفاكهة المجففة. مفيش أروع من كده الحديد. الفوليك أسيد أو الفوليات اللي بتساعد في إنتاج كرات الدم الحمراء دي موجودة في الفواكه كلها، عصير الفاكهة، الخضروات الورقية اللي لونها أخضر داكن زي ما قلنا، البسلة الخضراء والحمراء والفستق، ومنتجات الحبوب الكاملة زي الخبز مثلا والمكرونة والرز. عايز اقول لك كمان فيتامين ب 12 المهم جدا اللي بقى مرتبط بالبروتين، لكن بيبقى موجود بكمية كويسة في اللحوم. مشتقات الحليب، الألبان يا جماعة رائعة في مكوناتها للجسم. كوباية حليب واحدة تعطينا قدر عالي من الكالسيوم ومن البروتين ومن فيتامين بي 12. كمان الحبوب الكاملة ومنتجات فول الصويا رائعة جدا. فيتامين سي مفيش أروع من وجوده في الحمضيات، الفاكهة والعصاير، البرتقال والجوافة والفلفل والبروكلي والطماطم والفراولة والبطيخ غنية جدا بفيتامين سي اللي قلنا عليه انه اهم عامل بيساعد على امتصاص الحديد بشكل جيد داخل الجسم.
عايز أقول لك إنك اهتم جدا بتناول الفيتامينات والمعادن من الأغذية الطبيعية الغير معاملة بالحرارة، مش مطبوخة، كلها خضروات أو يعني فاكهة طازجة رائعة جدا في محتواها من الفيتامينات والأملاح المعدنية. الرياضة، النوم الجيد، تقليل الضغط النفسي، ونهتم بكل اللي قلناه نتخلص من الأنيميا، وبالذات نعرف سببها عشان نقدر نتعامل معاها. تحياتي ليكم، ودايما في صحة وسعادة. سعيد متولي، خبير واستشاري التغذية العامة والصحة. أهلا بيكم، يا رب دايما أنتم وكل حبايبكم وأسركم في صحة وسعادة. النهاردة بنتكلم عن الأنيميا. الأنيميا المرض العصبي